الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذه فرصة طيبة مباركة جميلة، حيث اجتمعنا بمناسبة حفلة خريج جامعة منهاج القرآن الإسلامية بمدينة لاهور. ففي بداية الكلام أود أن أرحب بضيوف الكرام نيابة عني وعن شيخ جامعة المنهاج سفير الأمن والسلام شيخ الإسلام الدكتور محمد طاهر القادري حفظه الله تعالى. وأخص بذكر الضيفين اللذين ينتميان إلى كعبة العلم ومنارة الإسلام التي يتوجه إليها طلاب العلم من أرجاء العالم، ألا وهي جامعة الأزهر الشريف. وبالمناسبة أقول لهم: أتيتم أهلاً ووطأتم سهلاً، فمرحباً بكم يا أصحاب الفضيلة ويا أصحاب السعادة ويا ضيوفنا الأكارم، ويا من شرفتمونا بمقدمكم الميمون لتشاركونا في هذه الحفلة المباركة الجميلة التي نحتوي فيها بنخبة عزيزة علينا. وأقول لكم على لسان الشاعر وهو يقول: لو علمت الدار من قد زارها فرحت، واستبشرت ثم باست موضع القدم، واعلنت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم. وأرحب أيضا جميع العلماء والمشايخ والخطباء والدعاة والأكاديميين والأساتذة من الجامعات والمؤسسات الباكستانية ومن خارجها. وأقول لجميع الضيوف الذين شاركونا ونورونا ونوروا هذه الحفلة بوجودكم وبوجودهم وقدومهم، فأقول: فحي الله هذه الوجوه التي رؤيتها تزيد الأفراح ونسماتها تداوي الجراح، وعبيرها فواح تنصره الرياح على القمم في الليل والصباح. فأنتم الضيوف إن زمجر الغريب، وأنتم الروح إن أردف القريب، وأنتم الشرف إن هدر المعيب، وأنتم الفجر إن تطاول الأصيل بالمغيب. وفي الحقيقة لقد شرفتم ونورتم الحفلة، فجزاكم الله عنا وعن خريجي جامعة منهاج القرآن وعن شيخ الإسلام خير الجزاء. أيها الحفل الكريم، بعد كلمة الترحيب أريد أن أتحدث بإيجاز عن الجامعة التي تخرج فيها مئات الطلاب والطالبات، وما زالت مسيرة العطاء تمضي قدما في خدمة الأمة الإسلامية والإنسانية جمعاء، حيث يتخرج فيها اليوم مئات من الطلاب والطالبات.
الحقيقة لقد قام شيخ الإسلام شيخ جامعة المنهاج حفظه الله تعالى بتأسيس جامعة منهاج القرآن الإسلامية في 18 سبتمبر عام 1986 ميلادياً. وكان من أهداف تأسيس هذه الجامعة إعداد الكوادر العملية المؤهلة في شتى التخصصات العلمية المتسمة بالسعة الأفق والسماحة والاعتدال والوسطية الإسلام، كي يقوموا بأدوار دينية علمية فكرية ريادية. ومن أهم هذه الأدوار نشر العلوم والمعارف الإسلامية في أرجاء المعمورة، والتبيين للعالم ما في الإسلام من رحابة الصدر وحب وتسامح وإخاء. ولتحقيق هذه الأهداف المنشودة يدرس كل من الطلاب والطالبات في جامعتنا العلوم الإسلامية والعربية من القرآن وتفسيره والحديث وأصوله والفقه وأصوله والسيرة النبوية والتاريخ والعقيدة والتصوف والفلسفة والمنطق حتى مقارنتها مع المذاهب الأخرى. هذا من ناحية، ومن ناحية أخرى يدرسون العلوم العصرية من الاقتصاد والقانون والحاسوب والرياضيات واللغة الإنجليزية واللغات الأخرى المتداولة في العالم وغيرها من العلوم العصرية المتطورة، حتى يتسع أفقهم ويخدم الإسلام والإنسانية في عصر العولمة بالتي هي أحسن. أيها الضيوف الكرام، يدرس الطالب والطالبات في جامعتنا هذه من شهادة الثانوية وانتهاء إلى الشهادة العالمية، ثم يكملون ماجستير الفلسفة ودكتوراه في العلوم الإسلامية واللغة العربية حسب المناهج والمقررات الجامعية الخاصة والتي هي معترفة بلجنة التعليم العالي لوزارة التعليم الباكستانية. فهذه ميزة تمتاز بها هذه الجامعة بأن تجمع بين الأصالة والحداثة. وأقول أيضاً إن جامعة منهاج القرآن الإسلامية هي إحدى الجامعات الباكستانية التي تمت معادلتها مع جامعة الأزهر الشريف، فهذه ميزة خاصة لجامعة منهاج القرآن الإسلامية، ولم تمنح هذه الميزة لأية جامعة أهلية معترفة من قبل مجلس التعليم العالي لباكستان، علماً بأن هذه المعادلة قد تمت أكثر من 20 سنة، وهذا من فضل الله تعالى. وبسبب هذه العلاقة بين الجامعتين والثقة الموجودة بينهما قد منحت منظمة منهاج القرآن رئاسة الرابطة العالمية لخريج الأزهر ومسؤولية القيام جميعاً. والميزة الأخرى التي
تمتاز بها هذه الجامعة هي نظام تربية الطلاب الروحية. فطلاب هذه الجامعة لا يدرسون العلوم الدينية والعصرية فقط، بل يمرون في جميع مدة قيامهم فيها من مراحل التربية والروحية والعلمية والفكرية والإدارية والأكاديمية والتدريسية والتدريبية والخيرية والأنشطة الأخرى غير الأكاديمية. فيلتزمون الطلاب والجامعة منهاج القرآن تلتزم هذه الميزة التزاما كبيرا، وهو بناحية أداء صلاة التهجد مع صلاة المفروضة، ويعقدون حفلات الذكر ودورات التدريبية ودورات التربوية والحفلات الأخرى للذكر والإنشاد المدائح النبوية يوميا وشهريا، حتى يصومون شهريا في أيام البيت، ويعتكفون سنويا في العشرة الأخيرة لرمضان في صحبة شيخ الإسلام، ويستفيدون من خلالها من كلماته وخطبه ومن مؤلفاته ومن صحبته ونصحه القيمة. وهذا شيء قلما تهتم به المدارس والكليات والجامعات الدينية. أيها الضيوف الكرام، إن شيخ الإسلام قد رأى حلما بأن يعيد ذكرى عهد القرون الأولى وينشر بيئة العلم والمعرفة في باكستان فحسب، بل في أرجاء المعمورة. البيئة التي يكون في ناحيتها الواحدة ابن سينا، البيئة في ناحيتها الأخرى الفارابي، وفي الوقت نفسه يكون في ناحيتها تدبر الغزالي وتفكره، وناحيته الأخرى فكر الإمام الرازي والفلسفته، وأن تؤسس مؤسسة حيث تكون فيها شهرة عشق القاضي عياد وإذاعة فلسفة حب القسطلاني، وحيث تكون فيها الفكرة العميقة للإمام الطبري والقرطبي وتمثيل الإمام السيوطي، وحيث توجد فلسفته المعرفة للإمام القشيري والسهروردي وتسليم الكامل لبايزيد البستامي وجنيد البغدادي. والحمد لله قد تحقق ذلك الحلم لشيخ الإسلام بتأسيس جامعة منهاج القرآن الإسلامية، التي نحتفل اليوم بحفلة تخرج طلاب. ولا شك فيه أن طلاب المتخرجين من هذه الجامعة يقومون بخدمة العملية والدينية ليس في أرجاء باكستان فحسب، بل ينتسبون إلى فروع منظمة منهاج القرآن في أكثر من 100 دولة في العالم، ويقومون بنشر الوعي الإسلامي الصحيح والوسطية والاعتدال وتقديم الخدمات الدينية والعلمية والرفاهية للبشرية الجمعاء. وفي نهاية الكلام أتوجه بخالص الشكر إلى الضيوف الأزهريين خاصة والباكستانيين من العلماء والمشايخ والدكاترة والأكاديميين والدعاة والخطباء من جامعات الباكستانية عامة، وأهني الخريجين بمناسبة هذا اليوم المبارك، لأنه حقا لنا أن نفخر بهم ونفاخر ونعلن سعادتنا بهم بما حققوه.
وبما وصلوا إليه بفضل الله تعالى وتوفيقه لهم من نيلهم الدرجات العلمية العالية والمراكز الوظيفية المرموقة، فهنيئا لهم وهنيئا لنا بهم، وأهلا وسهلا بضيوف أعزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.